2 hours later. Hello hello يا حلوين. سلام، اهلا وسهلا فيكم اليوم بجديد معنا. واليوم مثل ما لي وليا كمان بدها تسلم عليكم. يلا سلمي سلمي. يلا قولي hi. سلمي عليهم. قولي سلمي. قولي hi. اليوم مثل ما قريتوا بالعنوان، في ثلج بالموضوع. اليوم ثلجت بالمانيا، هذا اول يوم تثلج بالمانيا. واليوم بدنا نطلع مع ليا لانه عم تنقنق من الصبح، بدنا نطلع نلعبيها بالثلجات. ما تسالوا حالكم ليش حاملي بصلي وتوم بايدي، لانه عم يجهز ترويقه. عم جهز ترويقه. اليوم فقنا وكان ثلج معبى الدنيا، فاول يوم تثلج بالمانيا. ثلج هلا بس طلع برا بفرجيكم الثلج، بس قبل ما نطلع حنتروق هلا على السريع وبتبقى نطلع برا بناخذكم معنا. يلا خليكم. تعال نورجيهم شوي. نشوف شوي الثلج. هيك برا الثلج، هذا قدام بيتنا. هلا بدنا نطلع ليا تلعب شوي بالثلج، صح ليا؟ سلمي يلا سلمي على لولوتي. وليه هون هون؟ قولي لهم hello hello. معصبة. ليكي شو طلع بدها. شوف شو بدها مكرش، بتحب الخبز. تاكل خبز، تاكل خبز قد ما انكم تاكل خبز اكثر يعني، بس تعطيها خبز بتسكت. بتحب كروشة. شو بدك خبز؟ صحتين ماما صحتين. ولادكم هيك كمان بيحبوا الخبز؟ ليا كثير بتحب الخبز عن جد. كثير بتحب الخبز، هيك خبز حاف بدون شيء ولا شيء بالمرة، بس خبز هيك. بعبي اياها مي اسا. شوفوا لي شوفوا لي هون المكدوس والمرتديل، وين محضرة افوكا بالحامض والزيت الزيتون، كثير طيب. هلا طلال شو عم تحضر لنا هون؟ بيض مع بندورة. اها. هيك بيض مسلوق مع بندورة. تمام. هلا طيب كثير طيب، انا كثير بحب الترويقة، فكثير بتفنن بالترويقة. هلا شوفوا النتيجة. Okay. واذا ما طلعت طيبة شو بنعمل؟ طيب ولا طيب بدنا ناكل. بس متأكد انها طيبة حتاكلي صبيعك وين. انا جوعت يا طلال. صاروا بيض على النار. دقيقتين. صاروا بيض على النار بس مش بعرف شو. فيك تفسر لي شو عملت؟ لهلا؟ سلقت 4 بيضات، بندورة، بابريكا، وشوية بندورة مطحونة. مطحونة بالضبط، بصل، شوية بهارات، وسمنة. السمنة أهم شي، السمنة. السمنة غير شكل. Okay. ورينا. ايوه. هلا شكلها بتطلع طيبة يا طلال. اكيد كل شيء بعمل انا طيب. الله. يا جماعة، شوفوا لنا النتيجة النهائية واعطونا رأيكم، وشو قولوا، اكتبوا لنا بال comment إذا عجبتكم الأكلة وإذا أنا بعرف أطبخ ولا لا، لأنه مرتي بتقول إنه أنا ما بعرف. فشو رأيكم؟ اعطونا الموضوع. وأهم شيء ليا بس بدها تلعب هيدي. شغلة والله شغلة كثير كثير طيبين. كثير طيبين. على طول نحن وعم ناكل بتيجي لعندي، بتترك امها تاكل لوحدها هيك بتنبسط بالاكل، الا انا ما بدها تخليني اكل. مسيطرة. ثلج ثلج. ليا بعد شوي للوسي لي. ما حبيت. مسقعين والله سقعة حرام، سقعة سقعة سقعة. ليكو عند مين جينا. سلمي على جماعة اليوتيوب يا لولي. خليها خليها. wow خليها خليها ليك، خليها هي تزحن هون على هيدا، على هيدا هون. يلا هلا الينو، يلا الينو. وي طيب ليكو هون الثاني. ألي ليا ليا hello mommy. ليا بردانة. شو كيف الأوضاع طلع؟ برد. يا والله برد. ليكو شكلي. الله وكيلكم متخبية تحت أبواتي. بلال بلال بابا negativ. Negativ. تعال يلا. شو كيف الأوضاع حمودي؟ برد يا جماعة، برد برد برد. اي والله برد كثير يا جماعة. بس طلعنا كرمال الاولاد مشان يغيروا جو، ما هيك يا ليلى؟ لا بلشنا اكل الهواء. لا طلال بربك، لا بلشنا بلشنا اكل الهواء. كيف الأوضاع؟ كيف الأجواء يا جماعة؟ أحلى كزدورة بالثلج. كثير برد، كلهم لابسين كفوف إلا أنا ليكو جمدوا إيدي. هيك كزدورة هون، هيك عنا بالضيعة الحلوة. هيك غليظة. هيك غليظة. انت ما حتى ما ما ح انت ما ح ما ح انت هيك ترقدي الا ما طولي بالك، طولي بالك. هدول على فكرة هيدا طلال ولواس بيقولوا لها ري وسكي، شو بيقولوا له؟ ري وسكينة؟ ري وسكينة ايه، على طول ضد بعض بكل شيء، بالمناقشات بكل شيء، بتقولوا مثل توم وجيري. دفوا يا عم، الارض كثير عم تزحط. اخ ما فيني ايدي تلجوا يا جماعة. رنين شو عم تعملي؟ حمودي حمودي حميد ثلج، روح حطم لويس، روح حميد ثلج عبي فيها لويس بربك. ليا بابا عمري ليلى وليه وليه هون هون لوين عم تطلعي؟ ليا برداني حرام. ليلى عمري شو ماما؟ تعي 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 نطلع من هون، تعي تعي مشي. تبي ما تصحى يا روحي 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 سلقي يا روحي. يلا ليلى يلا تعي، يلا للوسي، يلا للوسي. اوبا لا برافو ليا. انت كمان انت بدك. لواز يلا امك تشوفك على لك شو صار معي. لك بتشوف على اليوتيوب امها خلاص. يي يلا ويو ايه. ان شاء الله بتوقعي. بدال الجاز. يلا يلا احملي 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 لي. تعي انت واللي يلا. رح تدق بالارض يا طلال. حمودي وين اللي لولوسي؟ hello mommy. وليه؟ ولك شو عم تعملي انت؟ wow wow. شو مبسوطة بتطلع مبسوطة انت وليه؟ هي ألين أول مرة ركبت فيها. ألين ألينو يا عمري واحد هوبلا هوبلا هوبلا. إيه عمري وين تليفوني؟ يي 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 يي. يا حبيبتي يي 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 يي. مين منكم بده يتبرع لي فنجان قهوة؟ أنا بس كله مسكر. لك لك لي اياها. وجهه وجهه حرام. ليش خدها أزرق؟ على البرد. شايفتك يا ملعون انت. شايفتك. خلاص. انت عم تضر بنقطة ما فيها ثلج. هي ضحكتني فيها على وجهي ونسيتها انا. نسيتها هيدي. اجا. غدر غدر. سولي لا. يلا ما صورتكم. إصابة الهدف 100%. حمودي du musst einen Ball formen und auf Talent werfen. رقبتي يمكن نزل. شوف رقبتي. كرمال ندفى بس لأنه برد. اي والله برد، ايدي ماني حاسه فيهم يا جماعة. أنا كمان ايدي ماني حاسس فيهم. يلا يلا مشي نشرب شي سخن يلا. يلا مشي. نحن طفينا. نعمل هون يا جماعة، عم نشرب نسكافيه لأنه برد صار كتير كتير، بدنا شي سخن نتدفى عليه. أول ما وصلنا دغري ليواز عملت لنا فنجان نسكافيه. بتعرفوا شو؟ شو قولكم طلال أول شغلة يعملها؟ طلال طلال تفضل. ليكو فيفا وفنجان قهوة كمان. Thank you very much. Welcome. هاي انت دافع حقهم. شو طلال؟ بعد السقعة بدها والله. شو مريح انت ايه؟ اكيد. ما تاخذونا يا جماعة، بس الفيفا مهمة يعني. شو كهرباء كهربتي، بتسلم. PlayStation PlayStation، المسك المسكتي. هلا بس هلا Call of Duty على البيت. يا ريت كنت عم ترص عندي. شو احلى شيء بعد النسكافيه؟ الاكل. الاكل. ليكو هون عم تعملنا معكرونه، وهون في ملوخية ورز وحركات وقصص وريحتها oh my God. يا ريت فينا نبعث لكم الريحة عن جد. وهلا يا حلوين بنكون وصلنا. يلعن. Again. هيك يا حلوين بنكون وصلنا معكم لنهاية الفيديو. إذا حبيتوا الفيديو ما تنسوا تحطوا لنا like واشتراك بالقناة، واكيد اكيد بنكون مبسوطين اذا بتدعمونا لتكبر عائلتنا. وان شاء الله بنشوفكم بالفيديو الجاي. Bye bye.